لا يا الله، ايش يسوي هذا؟ الو وطن، تسمعني؟ لا تحاسك! بسلاحك بالقاع، يلا يلا. سلاحك الشخصي، يلا. ادفع برجلك الي. ايدك فوق راسك، يلا. دور. دار لك. جيبوه. اقعد. صدناك وانت النشر. هاي الخوصينة بيك؟ وين بطولاتك؟ اول وتالي وقعت يمنا. انت منو؟ وطن. لعد هذا منو؟ صدناك وانت النشر. بطولاتك انتهت هنا، على ايدي حموتك. لا تسوي كاحة. قوم. كبير مالتكم يفتهم لو غبي؟ يفتهم. حلو، لان انا كنت محتار. اذا غبي حتى اخليك منها تروح، اما اذا يفتهم حتى ادز له راسك. غبي والله غبي. طلع غبي. روح قل له وطن يسلم عليك وجايك الدور. ليش ما قتلت هذاك؟ ليش قتلت هذا؟ لان هذا راد يقتلك. وهذاك هم راد يقتلك. بس ذولا ما يستحقون يعيشون. مو انت اللي تحدد. ولا انت. بعد ليش مقلدني ولابس نفس اللبس مالتي؟ لان بكل بساطة ردت اساعدك. مو نقول لك انا احتاج مساعدتك. بس لا تنسى لو ما انا موجود هنا كان هسه انت ميت. واصلا لو انت ما موجود كان انا من الاساس ما جيت لهذا المكان. وطن، اريد امشيك بنفس الطريق. ما مستعد اتحمل مسؤولية احد. وانا مو طفل حتى تتبناني. صديقي حسن كتلوه قدام، تريدني ابقى ساكت؟ انت شو اسمك؟ آصف. هذا الطريق اللي انا ماشي بيه الى نهايتين، لو الموت لو النصر. وماكو مشكلة، نموت حتى الوطن يعيش. الوطن. الوطن ما يريد ناس تموت على موده، يريد ناس تعيش على موده. وطن، خلينا نضم وياك، واوعدك راح ننتصر بالاخير. تعالي لهذا العنوان. عشت وطن.